بيبدأ الفيلم مع مارجو وهي مع مديرها في الشغل تايلر، وبيكونوا على ميناء مستنيين السفينة اللي هتيجي تنقلهم للجزيرة اللي رايحين يقضوا فيها اليوم النهاردة، واللي اسمها جزيرة هوسرون. وبيعرفها تايلر إن المطعم ده معمول لصفوة القوم بس، والنهارده هيكون في 12 شخص في المطعم كله. وبيوريها ليليان بلوم ناقدة الأكل وبيعرفها إنها مشهورة جدا. وبعد شوية بيركبوا السفينة اللي هتنقلهم على الجزيرة، وبعد ما بيوصلوا بتستقبلهم إليسا المسؤولة عن المطعم وكل حاجة تخص الشيف. وبنشوف باقي الناس اللي رايحين المطعم واللي بيكون أغلبهم ممثلين ورجال أعمال وناس مهمة في المجتمع. بعدها بتاخدهم إليسا في جولة على الجزيرة وبتعرفهم كل حاجة عن تتبيل الأكل وطرق التحضير وحاجات كتير تخص المطعم. وبيوصلوا المطعم بعد شوية وكل واحد بيقعد في مكانه، وإليسا بتقول لهم إن ممنوع التصوير ودي تعليمات الشيف وممنوع أي حد يخالفها، لكنها بتسمح ليهم يتفرجوا على باقي الشيفات المساعدين وهم بيطبخوا. بس تايلر مش بيسمع الكلام وكل شوية بيخرج الموبايل وبيصور بيه الأكل. وبعد شوية بيوصل الشيف الرئيسي بيكون نظراته حادة جدا، بيبدأ يعرف كل الزباين اللي قاعدين بنفسه وبيقول لهم على اسمه جوليان سلوفيك، وبيقول لهم إن نظام المطعم هنا هو عبارة عن منيو مميز جدا بيتعامل للزباين ولازم كلهم يلتزموا بيه. والمميز في التجربة دي إن الناس بتيجي المطعم وهم مش عارفين هياكلوا إيه، وكل حاجة بتكون من اختيار الشيف. وبيتكلم معاهم وبيقول لهم إن في الساعات الجاية انتوا هتستهلكوا عناصر كتير قوي زي البروتينات والنشويات والدهون. وبينادي على الشيفات المساعدين علشان ينزلوا أول طبق، وبيقول لهم إن المطعم هنا بيقدم فن مش أكل، لأن أول طبق ده هو امتزاج بالطبيعة، علشان كده الأكل عبارة عن وجبة شبه الجزيرة. وبيبدأوا كلهم ياكلوا وتايلر بيكون مستمتع جدا، لكن مارجو بتكون شايفة إن المطعم عادي والمكان شكله غريب وتصرفات الشيف نفسها غريبة. وتصرفات الشيف الغريبة فعلا بتبدأ تبان مع الطبق التاني، لأنه بيكون عبارة عن خبز، وبيعرفهم إن الخبز موجود على كوكب الأرض بقاله أكتر من 12,000 سنة، لأنه ببساطة معمول من القمح والدقيق والمية بس، ودول من العناصر الأساسية للطبيعة واللي ممكن أي شخص فقير ياكلها. وبيقول لهم إن انتوا مش فقراء علشان كده هينزل ليكوا طبق من غير الخبز، وفعلا بينزل ليهم طبق فاضي موجود فيه صوصات بس. الناس في الأول بتضحك وبيكونوا فاكرين إن الشيف أكيد بيهزر أو عامل مقلب، لكنهم بيتفاجئوا بالشيف بيجبرهم كلهم إنهم ياكلوا الطبق اللي قدامهم ويخلصوه كله. وطبعا مارجو بتكون مش فاهمة فيه إيه، وبتقول لتايلر إنها مش هتاكل حاجة، بس تايلر بيكون مستمتع جدا وبيقول لها إن دي فكرة مجنونة وده اللي مخلي المطعم ده مختلف عن أي مكان تاني. لكن الشيف بيلاحظ إن مارجو مش بتاكل حاجة، فبيروح يتكلم معاها وبيقول لها إن لو الأكل مش عاجبها ممكن تقوله، لأن أهم حاجة عنده إنه يرضي الناس المميزة اللي بتيجي عنده. ومارجو بتحس إنها محرجة منه وبتقوله إنها بس مش جعانة دلوقتي. بعد كده بيجي ميعاد الطبق التالت، والشيف بيبدأ يبان إنه شخص غريب أكتر وأكتر، وبيروح على ست عجوزة قاعدة وبيعرف الناس إن دي تبقى مامته، وبيقول لهم إنه عارف إن شكلها غريب لكن ده بسبب إنها على طول سكرانة ومش في وعيها. وبيتكلم عن الطبق اللي جاي وبيقول إن ده ليه ذكرى مميزة عنده، وبيحكي عن والده اللي كان رجع في يوم سكران وشارب، ولما مامته جت تتخانق معاه بسبب اللي بيعمله ده ساعتها بابا اتعصب وفضل يضرب فيها ومسك سلك التليفون ولف حوالين رقبتها وكان هيخنقها. والشيف وقتها اتدخل علشان يدافع عن مامته وضرب بابا بالمقص في رجله، وبيقول انه غلطان من ساعتها انه ضربه بالمقص في رجله مش في رقبته. علشان كده الطبق التالت هيكون مستوحى من القصة دي، وبيقدم ليهم وراك فراخ وبيحط فيها مقص من فوق، وبيقدم مع الأكل ده عيش تورتيلا استخدموا فيه ماكينة ليزر مميزة علشان تطبع عليه رسومات. وبيتفاجئوا كلهم إن الرسومات اللي على العيش دي توثيق للحظاتهم عملوها في حياتهم وكان فيها أذى لحد. يعني مثلا ليليان بلوم بتشوف أسماء المطاعم اللي عملت عليها تقييم وحش والمطاعم دي اتقفلت، وتايلر بيشوف على العيش بتاعه صور ليه وهو بيصور الأكل اللي في المطعم رغم إنهم قالوا إن ده ممنوع. والممثل داني جاريسيا بيشوف صورة فيلم دكتور سانشاين، ومجموعة شباب قاعدين مع بعض بيشوفوا سجلات ضرايب الشركة بتاعتهم واللي كلها تزوير وسرقة. ولما بنرجع لتايلر تاني بنلاقيه لسه مستمتع بالأكل، أما مارجو بتكون متضايقة وعايزة تمشي، وتايلر بيزعق ليها وبيقول لها تاكل وهي ساكتة وما تزنش زي الأطفال. وساعتها بتتضايق مارجو جدا وبتقوم تروح الحمام، وبتمشي مارجو وبتشوف باب لونه فضي مقفول وبتقف تتفرج على الباب ده، وبتتفاجئ بإليسا من وراها بتسألها هي بتعمل إيه هنا، ومارجو بتقول لها إنها مش عارفة مكان الحمام. ولما بتدخل الحمام بتتفاجئ بالشيف داخل وراها وبيسألها هي مش بتاكل من الأكل بتاعه ليه، ولو الأكل مش عاجبها ممكن تعرفه، لكنها بتقوله إنها مش جعانة زي ما قالت قبل كده.
بس المرة دي الشيف بيسألها هي مين وبتعمل ايه هنا، والمفروض انها ما كانتش تبقى موجودة وسط الناس دي، ومارجو ما بتردش عليه وبتروح تقعد على ترابيزتها تاني. بعدها بيخرج الشيف هو كمان وبيتكلم مع كل الزباين وبيقول لهم عايز اعرفكم على الشيف المساعد جيرمي لودين، وبيقول لهم ان الطبق اللي جاي ده اسمه الفوضى، واللي ابتكره هو الشيف جيرمي بنفسه. وبيقول لهم ان حلم حياة جيرمي انه كان يشتغل عندي في المطعم بتاعي، وهو دلوقتي حقق حلمه واشتغل، لكنه شخص فاشل ومعرفش يحقق اي حاجة تانية في حياته، ومش عارف يعيش الحياة اللي هو عايزها. وبيوشوش جيرمي في ودنه، وفجأة جيرمي بيطلع مسدس وبيقتل نفسه، والزباين كلهم بيتخضوا وبيخافوا من اللي حصل. لكن الشيف بيقول لهم ان ده جزء من المنيو، والهدف منه هو اسم الطبق اللي جاي وهو الفوضى، وده اللي حصل دلوقتي. وبيقدم لهم الطبق اللي اسمه الفوضى، واللي بيكون فيه مكونات كتير مش متناسقة مع بعض، والشيف بيزعق ليهم علشان يبدأوا أكل. وبعد اللي حصل ده بيقوم السيد لبراندو ومراته وبيطلب انهم يمشوا دلوقتي، لكن إليسا بتقول لهم ان المركب اللي جابتهم لسه ما جاتش، فبيقول لها السيد لبراندو انه هيتصل يجيب طياره هليكوبتر ويمشي بكل سهوله. لكن الشيف بيشاور للجردات ان ما حدش يخرج من هنا، وفعلا بيحبسوا لبراندو ومراته، وبيشاور الشيف لإليسا فبتخلي الحراس يمسكوه ويقطعوا صباع من ايده علشان اللي عمله ده. بعدها بتروح إليسا لمارجو وبتقول لها ان الشيف عايز يتكلم معاها شويه، وفعلا بتروح مارجو تقابل الشيف وبيسألها للمرة التانية انت مين وبتعملي ايه هنا، وبيقول لها ان المنيو ده والناس دي متخطط ليهم من فترة طويلة وكل حاجة محسوبة، وانت ما كنتيش من ضمن الحسابات دي. فبتسأله مارجو ان حتى لو مش مكتوب اسمها فهي مش شايفة اي مشكلة، والشيف بيقول لها انك لازم تحددي انت معانا ولا معاهم، لان في الحالتين كلنا هنموت النهاردة وانت لازم تختاري، وبيديها مهلة 15 دقيقة تفكر فيهم. ومارجو بتقول له انها طالما كده كده هتموت يبقى هتفرق في ايه انه فريق، والشيف ما بيردش عليها وبيرجعها تقعد مكانها. وبنشوف واحد من الناس وهو فقد أعصابه قام مسك الكرسي بتاعه وبدأ يضرب في الإزاز علشان يكسره، لكن الإزاز قوي مش بيتكسر، وإليسا بتتعامل معاه بكل هدوء وبتقول له يرجع يقعد مكانه تاني على الترابيزة بتاعته. بعدها بيبدأ الشيف يتكلم ويقول إنه اتخدع من ناس كتير وحاول يرضيهم، وهم في الحقيقة ما ينفعش حد يرضيهم، ومطعمه ده كان جزء من المشاكل اللي اتعرض ليها في حياته. وساعتها بيتكلم واحد من الناس وبيقول له أنت أصلا مش صاحب المطعم، أنت الشيف اللي هنا بس. والشيف بيقول له انت معاك حق، وفعلا دوج باراك هو مالك الجزيرة ومالك المطعم وكل حاجة هنا، لكن انا دلوقتي بقيت مالك باراك نفسه. وبيخلي الناس تبص من الازاز على باراك وهو متعلق بحبله وفي طريقه انه يغرق في المية. والشخص اللي كان بيكلم الشيف ده بيقوم ويقول له ان باراك ليه فضل عليك وما خلاش المطعم بتاعك يتقفل في وقت الكورونا وساعدك في حاجات كتير. والشيف بيرد عليه ان ده فعلا حصل، بس باراك وقتها شكك في الاكل بتاعي ودي حاجة جرحتني جدا، وبيشاور للمساعدين بتوعه علشان يغرقوا باراك في المية. بعدها بيقول لهم الشيف ان الوجبة اللي جاية هتبقى مختلفة شوية وهتكون بره المطعم، وبيخرجوا كلهم وبيعرفهم على الشيف كاثرين كيلر وبيخليها هي اللي تتكلم. وكاثرين بتقول انها اشتغلت مع الشيف جوليان من فترة وحاول يعتدي عليها اكتر من مرة لكنها رفضت، علشان كده الوجبة بتاعت دلوقتي متوجهة لكل الرجالة، والشيف بيطلب من كل الرجالة انهم يجروا يحاولوا يستخبوا، وهو هيديهم 45 ثانية وهيخلي رجالته يدوروا عليهم. وفعلا كل الرجالة بتجري ما عدا تايلر، والشيف بيقول له يجري هو كمان معاهم، وبعد ال 45 ثانية بيخلي كل رجالته يروحوا يمسكوهم، وكلهم بيتمسكوا في الآخر وبيكون واضح عليهم الإحباط، وواضح إن الشيف مستمتع باللي بيعمله ده. بعد كده بنشوف الشيف وهو داخل يتكلم مع تايلر وبيقول له أنت جاي هنا ليه؟ فبيقول له تايلر علشان يجرب المنيو بتاعه لأن الناس كلها بتقول عليه مميز ومختلف. والشيف بيسأله عرفت إيه تاني؟ فبيقول له تايلر إن كلنا هنموت. بيقول له الشيف وقتها ولما أنت عرفت إن كلنا هنموت جايب معاك بنت غريبة ليه غير اللي أنت كنت قايل اسمها؟ وبيعرفوا إن كده خرج أسرار العالم بتاعهم بره لكنه معجب بيه، علشان كده بيقول له الشيف تعالى معايا، وبياخده على المطبخ وبيلبسوا المريالة بتاعة الشيفات وبيقول له يطبخ ليهم طبق على ذوقه. وتايلر بيقول له انه ما بيعرفش يطبخ، لكن الشيف بيصمم ان تايلر يطبخ ليهم اكل، وساعتها بيسمع الكلام وفعلا بيبدأ يطبخ. وبعد ما بيخلص بيدوق الشيف الاكل بتاعه وبيقول له انه وحش جدا، وبيقول له حاجة في ودنه، وتايلر ملامح وشه بتتغير وبيقلع المريالة وبيمشي. بعدها بيروح الشيف يقول لمارجو انت كنت ضحية لتايلر علشان كده انا هضمك لينا، وبيعرفها ان الطبق الاخير هيكون حلويات. وللاسف اليسا نسيت تجيب البرميل اللي هنستخدمه في الاكل، وبينادي على اليسا وبيقول لها تدي مفتاح المخزن لمارجو علشان تروح تجيب البرميل،
وإليسا بيكون واضح عليها إنها متضايقة وبتحاول تعتذر للشيف عن الغلط ده، لكنه بيقول لها تدي المفتاح لمارجو. وفعلا بتروح مارجو وبتتفاجئ بإليسا وهي جاية من وراها وبتقول لها انت مش هتاخدي مكاني عند الشيف. ومارجو بتقول لها انها مش عايزة تاخد مكانها وهي مش فاهمة ايه اللي بيحصل هنا أصلا. وساعتها بتهجم إليسا بالسكينة على مارجو علشان تخلص عليها، لكن مارجو بتقدر تتفادى الضربة وبيحصل اشتباك بينهم، وبتقدر مارجو انها تضربها وهي اللي بتخلص عليها. بعدها بتخاف مارجو من اللي حصل ده وبتلاقي قدامها الباب الفضي اللي مقفول واللي منعتها إليسا تدخله، فبتقرر مارجو انها تدخله وتشوف ايه اللي جواه. وفعلا بتدخل وبتشوف صور قديمة متعلقة للشيف، ومنهم خبر لليان بلوم ناقدة الطعام وصور للشيف مع مراته وابنه، وبتعرف انه كان شغال في مطعم برجر قبل كده. والأهم من كل ده إنها بتلاقي جهاز لاسلكي فبتبعت منه استغاثة. وبعد شوية بترجع على المطعم تاني بعد ما جابت البرميل، وبيسمعوا كلهم صوت سفينة بتقرب عليهم، وبيحاول الشيف يدارك كل الآثار اللي عملها للزباين، وبيصلح الوضع قبل ما الشرطة تدخل، وبيحذرهم الشيف إن أي حد هيتكلم هيدفع الثمن غالي، وكده كده محدش هيقدر ينقذكم ولا يخرجكم من هنا. وبعد شوية بيدخل شرطي وبيسأل عن الشخص اللي بعت الاستغاثة، لكن محدش فيهم بيرد، وبيسألهم لو كل حاجة تمام ولا لأ، وبرضه محدش بيرد. وساعتها بيشوف الشرطي الممثل المشهور داني جارسيا وبيقول له إنه من أشد معجبينه وبيطلب منه التوقيع، وداني بيفرح وبيوقع له على الورقة، والشرطي لما بيبص فيها بيلاقي مكتوب فيها ساعدونا، وعلى طول بيحرك المسدس بتاعه ناحية الشيف وبيقول له ينزل على رجله، والشيف بيقول له إنه ما عملش حاجة، لكن الشرطي بيكون مصمم إن محدش يتحرك في المطعم كله، واللي هيتحرك هيتضرب بالنار. وفجأة بيحرك الشرطي المسدس ناحية شمعة كانت على الترابيزة وبيولع بالمسدس اللي في إيده، واللي بيكون ولاعة مش مسدس أصلا. وبيقوم الشيف من على الأرض وبيفضل يضحك وبيسلم على الشرطي وبيشكره جدا. وبعد ما بيخرج الشرطي بيقول الشيف إن ده كمان جزء من المنيو، وإنه شغال في المطعم مع الشيفات وبره المطعم مع ناس تسهل عليه شغله. وبيروح لمارجو بيقول لها إنها خاينة العهد وهو هيدفعها تمن اللي عملته ده، لكن مارجو بتقوم وبتقول له إن كل اللي بيعمله ده ألعاب نفسية وهي خلاص فهمتها، وبتعرفه إن الأكل اللي قدمه كله ما كانش حلو وما عجبهاش وهي حاسة إنها جعانة دلوقتي. والشيف بيسيب كل حاجة وبيرجع على مارجو وبيسألها إزاي الأكل مش حلو وممكن أعمل لك إيه تاكليه علشان تشبعي، فبتقول له إنه أسوأ شيف قابلته في حياتها وإنه حتى ما بيعرفش يعمل ليها البرجر اللي هي متعودة تاكله. بس الغريب إن الشيف بيقول لها إنه بيتحداها يعمل ليها برجر ما كلتش زيه قبل كده في حياتها، وفعلا بيروح يعمل البرجر بنفسه وبيقدمه ليها وبيقف علشان يستنى رأيها في الأكل، وهي بتاكل منه جزء وبتقول له إنه عادي مش أحسن برجر كلته في حياتها ولا حاجة، بس هي مش قادرة تخلص الأكل دلوقتي علشان كده هتاخد الباقي تكاوي. والشيف بيروح بنفسه يجيب ليها علبة تكاوي يحط فيها الأكل، فبتقول له مارجو إنها هتروح بقى علشان تاكل الساندوتش في البيت، وبيشاور الشيف إنهم يفتحوا الباب ليها وبتنجح مارجو إنها تخرج. بعد كده بيقف الشيف يتكلم مع الناس كلها وبيقول لهم إن الطبق الأخير هو اللي هيساعدهم يتطهروا من ذنوبهم ومفيش حاجة هتساعد في كده أحسن من النار، وبما إن الطبق الأخير حلويات فبيأمر الشيفات يلبسوا الزباين قمصان مصنوعة من المارشميلو وطواي مصنوعة من الشوكولاتة، وبيقف هو وكل الشيفات في النص وبيقول إن كلهم عملوا ذنوب وغلطوا في ناس وجي وقت التطهير ودلوقتي لازم نتحرق علشان نتولد من جديد. وبيروح ناحية الدفاية وبيمسك شعلة في إيده وبيرميها في النص، وبنشوف مارجو وهي راكبة السفينة بعد ما قدرت تشغلها وتتحرك بيها وهي بتبص على المطعم وهو بيتحرق، وبتكون مارجو هي الوحيدة اللي خرجت من المطعم ده سليمة. وبيخلص الفيلم على كده. لو عجبكم الفيلم ما تنسوش لايك وشير وكومنت لقناتنا كلام في أفلام.